السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجمل وأحلى متابعين، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة جيت لكم بكيكة الخلاط السريعة جدا. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة وهتطلع معانا هشة وجميلة، وهقول لكم على كل الخطوات اللي تطلع معاكم ناجحة بالطريقة دي. نسمي الله ونصلي على رسول الله ونقول مقاديرنا. بس ما تنسوش يا حبايبي اللايكات والاشتراك في القناة اللي بيشوفني لأول مرة. أول حاجة أنا هجيب الخلاط بتاعي. جبت 4 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، يعني هنطلعها من التلاجة كده بحوالي 10 دقايق. وهنزل بكوباية من السكر، وهنحط عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا، وهنضرب كل المكونات دي لمدة 5 دقايق في الخلاط لحد ما تديني اللون الفاتح اللي احنا هنشوفه دلوقتي. نضرب كده اقل من على طول كده بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. خلاص كده هنبدأ نضيف بقية المكونات. معايا كوباية من الحليب ونص كوباية من الزيت النباتي، بس اهم حاجة ان يكون زيت ريحته حلوة. وهنرجع للخلاط هنضرب كل المكونات دي كلها. بعد كده هنزل في بولة بالمكونات السائلة، وهنا معايا كوبايتين من الدقيق نخلاهم حوالي مرتين، وهنزل عليهم بمعلقة كبيرة من البيكنج باودر او كيس البيكنج باودر، وهنقلب كل المكونات دي مع بعض. شايفين طريقتنا سهلة وبسيطة ازاي؟ بعد كده هنجيب المصفى سلك هننخلهم تاني. الخطوة دي يا حبايبي بتخلي الكيكة بتاعتنا بتطلع هشة ومش مكتومة. وهنخلص الكمية بتاعتنا دي، وهنبدأ بقى بالمضرب السلك، وهنضرب كل المكونات السائلة مع الجاف لحد ما تديني القوام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. وهنقلب. خلاص بسم الله ما شاء الله كل المكونات اتخلطت مع بعضها. بعد كده هنجيب الصينية بتاعتنا ودهناها بمعلقة من السمنة وعفرتها بالدقيق، وبعد كده هنزل بالخليط بتاعنا ده في قلب الصينية. وانا مسخنة الفرن على درجة حرارة 180. وانا بعمل الكيكة كده بتسخن الفرن. وهنزل بكل المكونات في الصينية، انا اخبطها كده خبطتين، وبعد كده هحطها في الفرن على الرف الاوسط لمدة حوالي من 30 ل35. ما نفتحش الفرن الا بعد نص ساعة. وخلاص طلعت معانا بالجمال ده. هنختبرها ازاي؟ هدخل اي عصاية شيش طاووق ونحطها في النص. لو طلعت معايا بالطريقة دي ناشفة يبقى خلاص الكيكة بتاعتنا استوت. بسم الله ما شاء الله. ما تنسونيش يا حبايبي في اللايكات والاشتراك في القناة، واستنوني في فيديوهات كتير يا اجمل واحلى متابعين.